Bienvenue dans ma chaîne ام المطبخ. ان شاء الله درك في la vidéo هذه تلقاكم بخير وعلى خير، دائما مع التجهيزات الاخيرة تاع العيد الاضحى والاحيان ربي. Donc اليوم بديت، donc خليت الفريجيدير تاعي الايام الشي ما تضيعيش بزاف تاع الوقت وما تقدريش تقعدي بلا فريجيدير مع السخانه هذه. Donc غليت الكاسرونه تاع الماء، هاوليك غليتها زوج مرات، تغليها مليح. Donc كي تغليها حطيها هنا في ال milieu، ماشي هنايا خاطر هنا plastique، donc حطيها هنا في ال milieu. Donc نغلق عليها نخليها واحد 5 دقائق، نعاود العملية هذه deux fois. Donc العملية هذه درتها déjà une fois، هذه c'est la deuxième fois. شوفوا هاو بدا يتيح facilement، شوفي. و faut pas برك تاخدي حاجة en métal، un couteau ولا une cuillère ولا تنحي la glace هذاك، parce que sinon يفسد لك يا اخي. كاين جاي حاجة هكذا en plastique، ديري برك هكذا. Donc انا 10 دقائق ونمسحو بالخل. Donc à tout à l'heure. Voilà، قلت لكم même pas 10 دقائق تنحالي كاع la glace اللي راه في ال congélateur. دوكا ناخذ une éponge هكذا، une éponge، وتبداي تمسحي تنحي كاع la glace اللي راه في الداخل. Voilà، avec une éponge هكذا، وتبداي تجمعيهم. Voilà، facilement. يعني انا ماشي معمر بزاف la glace، mais obligé ندير العملية هذه، خاطر لو كان نحط اللحمة هنايا باش ما يكونش عندها ريحه. Donc انا نكمل نجمع كاع الماء، ومن بعد ما تنحي كاع la glace والماء اللي راهي في الداخل، bien sûr تاخدي هكذا un chiffon propre وديري عليه هكذا الخل. قلت لكم الخل ماشي بهار، voilà، ديروا الخل. Donc ندير عليه الخل ونروح ن désinfecter المرة الاخيرة هكذا، la dernière fois. كي تجمعي كاع الماء هذاك، essayez désinfecter هكذا مليح. يعني فريجيدير نتاعي انا قديم، mais l'essentiel مازال راه يمشي. Donc انا ن essayer ن désinfecter كاع هذا مع la porte هذه تاني، نمسحها très très bien ونوريكم النتيجة كيفاش يجي في الاخر. Donc voilà، قلت لكم خلصت فريجيدير نتاعي، ما دانيش الوقت، même pas قلت لكم نص ساعة. Donc bien sûr ما تنساوش ديروا تعاودوا له بالخل، ما تمسحوش فريجيدير تاعكم ب l'eau javel ولا ازيس هذاك vaisselle، ماشي مليح. Y a pas mieux كي ديري له الخل. Donc au même temps راني درت شوية تاع les glaçons. كي تعاودي تبرونشي الفريجيدير نتاعك، ما لازمش تعاودي directement ديري الحوايج يتكونجلاو، خليه يمشي هكذاك واحد 10 دقائق، ومن بعد بداي ديري لي عاود ولي ديري حوايجك في ال congélateur، خاطر sinon يلصقوا من بعد ما يتنحاوش. Donc même temps j'ai profité درت شوية تاع la glace، خاطر نهار العيد سخنه، donc moi ولا ال jus هذاك ماشي بارد مليح، كاين des glaçons. و même temps كيفاش يقولوا مع سخانه هذه حتى les frigidaires ما يبردوش مليح. Donc même temps نوريكم كيفاش جمعت الخضرة تاعي، puisque راني nettoyer frigidaire. Donc كي تاخدي les casiers هذاك غسليهم bien sûr مليح ونقيهم. Juste برك باش نوريكم حاجة، essayez تديروا ال papier هذا absorbant في les casiers تاعكم. شوفوا درت فرشت في القاعة، درت في هكذا في الحيوط هادو tout autour باش درت الخضرة تاعي، خاطر apparemment ال plastique هو اللي يفسدنا الخضرة، و même temps مع سخانه هذه sinon ما تشدلكمش الخضرة هذيك مليحة. Donc كيفاش درت، بديت درت la courgette هنايا، bien sûr تمسحيها هنايا، درت l'haricot هاوليك à gauche à droite، باش ما ديريش هكذا les étages، خاطر كي تروحي تنحي حاجة تقلبي كاع الدعوة. Donc درت à gauche l'haricot، à droite la courgette، وهنايا نزيد ندير الفلفل هذاك نسقمو هنايا، فلفل الحار نسقمو نديرو لهنايا. ن essayer برك باش ما ينحيش ال papier هذا، au même temps نزيد عليه هكذا le papier هكذا باش ندخلو في فريجيدير. انا je sais pas frigidaire تاعي بالك mais راه قديم، يدير لي الماء في الداخل. Donc toujours ن essayer هكذا باش ما تقطرش الماكلة فيه ولا الماء ولا، puisque رانا نديرو في القراعي تاع الماء والدلاع et cetera باش ما. دائما مع التجهيزات الاخيرة للعيد، حبيت نفيقكم حوايج الاخيرة المهمة. تاني لازم تسمعوا المواس نتاعكم. Donc المواس نتاعكم انا بعتهم لهذاك اللي عنده الماشينه في الطريق ولا شفتهم، ولا sinon تاخدي حجره، une pierre هكذا صحيحه، وتبداي تسمعي فيها هكذا. بالعقل برك. Donc ولا sinon ما لقيتيش حاجة تاخدي هكذا الفخار هكذا، ولا sinon une pierre، وتبداي تسمعي فيهم هكذا هكذا الفخار، ديري à l'envers هكذا، ديري فيه هكذا هكذا بالعقل، تاني تقدري تسمعيهم. Donc ما هي المواس اللي تسحقيهم؟ تسحقي un couteau هكذا، تسحقي واحد تخدمي به، تسحقي كيما هادي شاقوره surtout لهنا ال côté هذا، ال côté هذا مليح، وتسحقي la scie à métaux. La scie à métaux تاني تعاونك مليح، tel que soit باش تكوبي البوزلوف نتاعك ولا تكوبي كيفاش يقولوا المسلوخ هذاك. Donc الحوايج هادو تسحقيهم مليح. Juste برك باش نزيد لكم حاجة، كي تسمعي المواس نتاعكم لازم تعاودي لهم بالخل، il faut faire attention. Donc تاخدي هكذا à la fin قبل ما تستعمليهم، ولا كي تخلصي تاني كي تغسليهم تاخدي هكذا وتبداي تمسحي المواس نتاعك هكذا هكذا، on sait jamais، ديزانفيكتيهم لهنا لهنا، voilà هكذا. Donc تبعيهم هكذا بالواحد، préférence ديري هكذا des gouttes تاع الخل وتبداي تنيطوايي. كي تنيطوايي، كي تمسحيه لهنايا، لازم تاني تزيدي تمسحي لهنا حتى قبل ما تبداي تستعمليهم. وكي تخلصي تاني تستعمليهم لازم تديري العملية هذه. على بالكم بلي رانا في الصيف، و donc في الصيف les microbes يديفلوبيو rapidement، donc الجراثيم، voilà لازم تديري العملية هذه chaque fois خلصتي ولا مازال تسيي ديري العملية هذه. Voilà، bien sûr كي يكون عندك هكذا la scie à métaux، faut toujours تجيبي la rechange. Donc la rechange، على بالك هادو ماشي صحاح، يتيحوا لك en panne. كيف كيف تمسحيها même هنا même هنا تاني. دوكا واش نزيد لكم حاجة؟ Donc نزيد لكم التحضيرات الاخيره، juste برك باش نزيد لكم حوايج تاني. كيفاش يقولوا، اللوح نتاعكم، les plaques تاعكم لازم تنظفوهم تاني قبل وبعد. Donc ما لازمش تنساو هادو، لازم ديري لهم تاني الخل، كلشي عقميه، كلشي عقميه بالخل. Donc كيما هادي واش ندير بها؟ Donc هادي صغيرة تاع البلاستيك، نجي كي ندير حب ندير ستاك ولا نديرو بهادي هادي. Donc هادي تمشي هكذا هكذا، كي نحب ندير ستاك ولا نديرو بهادي، ما نديرش بهادي تاع البلاستيك حاجة تاع شاقوره، c'est faux، donc sinon تكسريها. Donc انا تاني الواح هادو تاع la dernière minute، عندك هادي واش ندير بها؟ هادي قديمه، كي نحب ندير حاجة بالشاقوره نديرها في هادي، parce que هادي خشينه، شوفوا كيفاش دايرة. Donc même هادي تاني كيف كيف نتبعهم كاع هكذا بالخل. قلت لكم قبل وبعد، قبل وبعد، قبل après et avant. هاوليك هادو تاني لازم في يدها هايكل. قلت لكم خاطر رانا العيد هذا بحيانا ربي نجوزوه في الصيف، même هادو تاني. Donc هادو تاني لازم نتبعهم كاع هكذا، malgré تقولوا لي اللوح ولا غسلت لها، غسلتها ب l'eau de javel et cetera، mais faut toujours ديرو هادو تاع la dernière minute. Donc انا تاني نتبع كاع هادو، faut ديريهم maximum، ديريه chaque fois تغسليهم ولا تاخدي هكذا، تكون عندك le réflexe روحي تمسحيهم كاع هكذا بالعقل باش تكوني au moins هانيه. قلت لكم العيد هذا نديروه في الصيف، donc pardon، في الصيف donc كاين des bactéries ديفلوبيو rapidement. Donc ان شاء الله برك فهمتوا المقصود تاع la vidéo هذه. Donc il faut faire attention، تنظفوا كاع اللوح نتاعكم، تنظفيه بالخل surtout، y a pas mieux. Donc ان شاء الله برك تفيدكم النصائح هذه. معني نقول لكم الى la prochaine vidéo، merci، au revoir.